على كيف كيفك. اطيب برك بالجبنه نفس طريقه المطاعم، بطريقة كتير سهلة وكتير بسيطة، بتنعمل بكل بساطة في البيت وبتطلع هيك كتير crispy وكتير لذيذة. ما احلاها. طلع شوف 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 شوف، اوه شوف الجبنة شلون هيك اسمها برك، هيك لازم تكون. اذا ما كانت هيك ما اسمها برك طيبة. شوف ما احلاها. ما عندكم كمان ما في داعي، بس بيعطوها طعمه طيبة على فكرة. خلينا نشوف طريقه مع بعض. العجينة كتير سهلة، رح نعملها نفس طريقه المطاعم بكل خطواتها وبطريقة كتير سهلة. اول شيء لازم نجيب طحين وننخله. الطحين رح نحط حوالي كاستين تقريبا. اي عجين رح نشتغل فيه يفضل انه ننخل الطحين، بيعطينا عجينه متماسكة وشكلها كتير حلو. رح نحط رشة ملح خفيفة.